بالاستعداد واقوف وانتظر جدي يا ابا العرجة الرفاعي وشيخ الهندي ابو العرجة الرفاعي وخطب بغدادي وصعد هاي المولف يعز لي يادي اريد الخلق زوري وجملة اجدادي وكفو جد الخضر من يوقف بسدي الاستعداد واقف وانتظر بهم يا عجال الحديد اليوم انا اخيكم بختان الصمد من ينتخي بهم يحضروني يا سادة الجرح وابو عبد اللطيف اللي حاور واقف على الارض ونخبر رجال الله ابوك غيب وين اخوك الله يا الضعيف يا شايب يا وين اطال شمله تحضروني تراها لحد يجد بهدي يا الضحيف يا شايب وين اضل شمل الله بناديكم ترى لحد يجد بهدي واقف وانتظر بجوب الحرجان ابو البيض الجبري الدرج الهزلان يا ابو جبير ترى مداحيكم كالفار صحت جدي حمد مجد حمار عندي وارتجي حضوري صحت وين النشام السكنة والدوري ابو رفع الشجاع وينك يا دكتوري وسيد احمد الرياب يوم الطلب عندي واقف وانتظر وينك يا ابو ضبع
مدد شيخي علي ومحمد الهندي صوفية وترى جدي شجاع وبالفزاع نقدر هل بعبد الرحيم الجبار المكسور هل بجدي قمر يوم